الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. لقد أطل علينا شهر محرم الحرام، ولا جرم أن الله جل وعلا حرم هذا الشهر منذ خلق الأرض والسماء، كما قال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. وفصل النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، كما رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئة يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات: ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم هذا الشهر شهر الله المحرم. فيجدر بنا أن نعلم ما هي العبادة المهمة المختصة بحلول هذا الشهر، وهذه العبادة صوم يوم عاشوراء، كما ورد في الأحاديث الصحيحة. رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله تعالى بني إسرائيل من عدوهم، فصام موسى شكرا لله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق أولى منكم، فصامه وأمر بصيامه. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وروى إمام الترمذي رحمه الله تعالى عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عاشوراء، فقال: صوم يوم عاشوراء يكفر السنة الماضية. فيا عباد الله، اغتنموا هذه الفرصات الذهبية واللحظات القيمة والنفحات الغالية، فنسأل الله تعالى أن يوفقنا لصوم يوم عاشوراء، فنسأل الله تعالى أن يوفقنا الأعمال الصالحة.